بسم الله على بركة الله. اليوم يتم سحب قرعة للفائز الأول بالعرض الذي كان تسوق في 25,000 وادخل قرعة غسالة مال صحون. واليوم راح نخلط القرعة اللي هي بدت من شهر الخامس اللي مضى، واليوم 1/6 إن شاء الله أول سحبة راح تكون في ماركت فاميلي سنتر. وهاي مثل ما تشاهدون عندنا الطفل هنا راح يخوض الأسماء، وإن شاء الله الكل تفوز ويانا. مد ايدك حيل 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 اخبطها بعد مثل ما تشوفون. بعد قلب بيتها قلبها بيتها. بسم الله. هذا مثل قدامكم أول اسم الفائز الأول إن شاء الله. اللي هو اسمه فواز. بداية الرقم ماله 07704037. باقي الأرقام ما نقدر نكملها لأسباب شخصية. فعلى الفائز الأول التوجه إلى فاميلي سنتر للحصول على الهدية والجائزة، وإن شاء الله هدايا أكثر وعروض أجمل. أول اللي هو اسمه فواز ربح ويانا غسالة صحون مقدمة من ماركت فاميلي سنتر بتاريخ 1/6/2021. بعد سحب القرعة اتصلنا بالأخ الفائز الكريم فواز، فالأخ عنده ظرف اعتذر بالحضور واستلام الهدية، فدزلنا أحد أقربائه اللي هو راح يستلم الهدية، فنقول له ألف ألف مبروك. هذه الهدية المقدمة من ماركت فاميلي سنتر. فللبقية المشتركين في القرعة حظ أوفر، ولا تزعلون إن شاء الله هدايا أكثر وعروضنا أكثر راح تصير، فسارعوا بالتسوق وإن شاء الله ما حد يخسر ويانا. بارك تفضل الله عمي فيك. وألف مبروك. أشكرك الله يبارك فيك. مبادرة جميلة بصراحة. احنا نريد نثبت مصداقية للناس. لا عندكم مصداقية، عندكم مصداقية إن شاء الله. ألف مبروك عليكم. وسمعتكم طيبة إن شاء الله. الله يسلمك عمي. وبالتوفيق إن شاء الله. الله يوفقكم. على راسي بالكل، واللي اشتركوا الناس لا يزعلون، حظ اوفر لهم وان شاء الله الكل يفوز ويا فاميلي قسمة سنتر. على إن شاء راسي. الله. التوفيق. اهلا وسهلا.